merci please لانه كثير معبق مشوق. ايه بس اعطيكم الاغاني. okay okay fine. طيب فينا نبلش بس please. okay عنا للبنات بياع الورد لأمل حجازي. هلا برجع بعطيك السيدية. هات الورق كله، الورق. طيب okay. okay وعنا للبنات كده لشيرين. كمان كده. وعنا ما زال لسميرة سعيد. لا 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 okay شباب ما عندكم prime الجمعة. بلا حياة الله بحبك. ما في ما English بعد، بس فيني اقول لكم مين ضيف هالجمعة؟ جوزيف عطية. so انبسطوا الشباب، بس بعد ما عنا الاغاني، so بس يكون عنا الاغاني من برق لكم اياهم. طيب وزع لهم هذه؟ وزع لهم please. بس please بدي اطلب منكم شغله لليوم. ما عنا صف كثير طويل، so بدي منكم please تركزوا ونشتغل على رواق تا نشتغل مزبوط. okay؟ دائما هنا المسك. ايه مسكره على حسب مش على الاخر لتقدر تقطع الهواء، بس علي ما تعلي راسك. ايه هلا ايه okay بس حلوة هيدا. please please بدي سكوت من هون لثلاث ثواني please، ما حدا يحكي ولا حدا ولا يلا ولا شيء بأمرك ولا كلمة. بدك ها؟ بدك دق عليها؟ لا ما بدي، بدي اياك تسكت. يلا مش معقول. okay رح نبلش اول شيء بس شوي بال pile نحمي ونرخي. so رح نبلش اكيد تاخذوا نفس مزبوط، ما رح اعمل exercice نفس، بس انتم بتعرفوا وين النفس. جلسه please. رح نبلش بال وين ال pile؟ بال pile، انا ما معي pile. okay ايدنا قدام ال pile، ما تطعجوا ما تطعجوا لل pile، والهوا هو ذاته للاخر، اللي ما بيجلس ما يعمل exercice. شو بكي؟ بشو؟ لا سكرتيها بتكوني على الاخر. قومي اشربي مي، ما في شيء، روحي اشربي مي وتعالي. ماشي هيدا ماشي. مدام عندي سؤال، دائما لما اخذ نفس اعبي الصدر والظهر ولا بس قصدي دايما الظهر ولا دايما البطن والظهر كلنا سوا. okay بتعملوها مرة مرة. يلا okay stop. هلا ليك شو بدكم تعملوا؟ بتعملوا بال pile بال chalumeau، بتفتحوا شوي شفافكم عنا وبتعملوا او، يعني كانه عم تعملوا بس على ال O بده يفتحوا شفاف عن ال chalumeau. لو بعدت ال chalumeau عن شفافنا انت خليها لان انت رح تفتح تمك anyway. so هي تعيدي بس مدام V مع O. لا ماشي steady one note. كانه please وقفوا، ما عم تسمعوني للإيه. إذا أنا بعد ما خلصت تفسير وأنتم بلشتوا شو بتستفيدوا؟ بتعملوها غلط بتأذوا حالكم. okay نحن كل هول عم نعملهم لنريح الأصوات. شو هيدي؟ you're okay؟ ما تسكريها أنت هلا، اعمليها بلا ما تسكريها، بنرجع بنعملها هي ومسكرة، بجي أنا بوقف حدك. بتعتبروا إنه عم تحكوها حكي، مش عم بتغنوها لل O، وبس بتعملوها كأنه هي مكملة على الهوا، ذات ال position لقدام. okay okay بس انتوا وقت تفتحوا الشفاف عن ال pile، التم عن ال chalumeau، خلص ما هي ما بقى لها شغل ال chalumeau، so ما تعتلوا هم اذا بشيلها او ما بشيلها، اتركوها محلها. okay c'est très bien. هاي ما رجعت على الزلاعيم. لا. okay بدك تطلع شوي اكثر. فو يلا كمان؟ ايه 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 بعد وحده. شقلتها ما رجعت على الزلاعيم. كثير منيحة، بس ال V عم بتبلشها اعلى، عم ترجع تنزل على ال O وترجع تطلع. ايه دائما اذا عم بعمل انا ال V وال O على ذات ال note، هلا عم نشتغلهم بنبلش مستوى الحكي، بس ال V كمان مش بس ال O. okay كثير منيحة. هلا اقطع على البقوه، شفتوها شو عملت هلا؟ شفتيها؟ هيك بدي اياها. يا okay بس la langue ما بترجع لورا. بس خلص البقوه، بس تلحق امرق على الكل. okay O، ما فيك تفتح شفافك على ال O، بتبطل O اصلا بتصير ا، وانا بدي O، فدبري راسك. عيديها. يلا يلا. هيدي او. برافو. اجريكي ليش هيك؟ طب كيف؟ parallèle بوج بعض، voilà. جلسه وقت اللي تفتحيهم هيك بتصيري لاقيه على ظهرك، مشان هيك بطل فيك تتنفسي مزبوط. كسب كسب المنصب. okay بس ما بدي، مش بدي اياها دغري. okay او هي او، بدك تسكريها ايه وتكب الهواء لبرا وتفتحيها بالطول. la langue ne recule pas. يلا بيطلع سخن الهواء. okay اخر او بدي اسمعها دافشه لبرا. ليش عم بيرجع؟ فو، اعتبري انك عم تنفخيها وتزحتيها بالاخر. بضل على اسناني ما هيك؟ oui للاخر. خرطوش فردك نحن يا مدام. يا ويلي. لا عن جد كم مرة بدي اصلح لك زيت الغلطة؟ كم مرة بشرفك؟ دخلك وينك انت عم تحلمي بشو بمين؟ فيي فيي اكيد مش فيي يعني. اكيد فيي. كلهم مغرومين فيك. بعرف. انت من كمان؟ اذا انت كمان بسعد بشقف حالي انا بموت. اذا انت مغرومه فيي مدام بنسحب هلا. لا رافائيل بترك الفن، ما بحكي لا ننفخ من اليوم لبكرة. بلا برجع على الطريق كل النهار بأمري. ايه افتحي على الواطي وسكري على عالي حتى يروح الصوت completely يبطل يطلع. وين بنفتح، على العالي ولا على الواطي؟ على العالي. على العالي يا عالي. ممنوع حدا غيرك يشتغل مزبوط، انت بس على دورك بتركز والباقي ممنوع يركزوا. okay بعد علي لي شوي ال power. فو فو. okay سكريها واعملي لي اياها ابطأ. بين الفه والاو ما في نتعه، ما بدي اسمع فو، بدي اياها فو فو. okay وخلصيها اوه، خلي الصوت يظهر بالاخر. okay هيك تقريبا. لا بعد شوي لقدام بس. okay ايوه هيك نسي او نسي كل شيء. انا fail guys. لا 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 اسمعها فو. انا اتبسطت. فو. ايهاب اذا ما رح تتعلم تفتح تمك ما حيطلع الصوت مزبوط. اجبر حالك بالاول. شو بنفخ فيها هي ولا ما انت بتنفخ بالاول بعدين بتفتح تمك. نسيها. okay نسيها بعدين، بس تفتح على الاو نسيها. ما هي سكرها سكرها. okay بالاول بفتح لانه انا هون عم بلش على العالي. هيديك عكسها، هيديك فتحنا وين؟ بالاخر لانه خلصنا بالعالي. هون عم بلش بالعالي، بدي اياها تفتح بالاول. فو. برافو.